ومباشرة إلى نجم هذه الحلقة كابتن مالك معاذ. كابتن، عندي 43 سؤال فمضطر أسألهم بسرعة وأخذ منك أكثر شيء، لأن الأخ علي بوكشان عم بقول مالك معاذ في صدى الملاعب، ماذا سيقول؟ أول شيء، الصور اللي شفتها ما بين الماضي والحاضر، كيف تصف نفسك الآن في هذه اللحظة؟ أولا بسم الله الرحمن الرحيم. فرق كبير والله صراحة، يعني بين قبل 3 مواسم تقريبا كان يعني المواسم اللي فاتت كانت جدا رائعة. نعم. فهبوط المستوى أدى إلى تدني مستوياتي في الموسم هذا والمواسم اللي قبلها. يعني ما رجعت، يعني فرق كبير صراحة. طيب مالك، نحن اليوم سنحاول، أنت مكسب للكرة السعودية، سنحاول أن نعيد اكتشافك وربما تعود أفضل مما كنت. قبل انتقالك للنصر وعبر صدى الملاعب تحديدا، قلت أنك رح تكشف كل شيء. هل يا ترى اليوم في شيء لسه ما بحث فيه ممكن تحكيه عبر صدى الملاعب؟ إن شاء الله بإذن الله. طيب يعني أقرب شيء بسيط يعني من ناحية الإدارة. طيب بصراحة أنت طالما فتحت الموضوع، موضوع شلنا الصور يا محمد، طالما فتحت موضوع تراجع المستوى، هل زواجك، هل وفاة شقيقك سلطان، هل السحر هو سبب تراجع المستوى؟ لا شوف، ما في لاعب في العالم يعني يقعد على مستواه، يعني مستمر الكورة كلها، يعني المواسم اللي يكملها اللاعب من بدايته لنهايته ما حيكون على طول في مستويات جدا رائعة، يعني لابد انه حيهبط مستواه. بس يعني وفاة اخوي الله يرحمه ما هو سبب، بس الناس عللت انه سبب، مو سبب. الزواج الشيء الثاني، الزواج صراحة برضه مو سبب. طيب شو السبب لكان يا مالك؟ يعني الناس تطلع وتنزل، سنة يعني الحياة ياسر القحطاني مستواه طلع ونزل، كثير مع محمد نور، كثير لاعيبه طلعت، هاي توريس طلع ونزل، لكن انت نزلت بس لسه ما طلعت. لأنه شوف، أنا أقول لك محمد نور وياسر القحطاني ولاعيبة آخرين، المعاملة اللي لقوها في أنديتهم تختلف، كيف الإدارة تعاملك حتى تردك لمستواك. فأنا ما حصلت الشيء هذا إني أرجع زي ما كنت. إذا أنت تعزو اللوم، لقيت العكس. إدارة الأهلي لم تنتظر عليك ولم تصبر عليك ولم تعاملك، يعني تستنى على مستواك لينزل لا يطلع. مرة ما حصلت الشيء اللي حصلوه في الأندية الأخرى. طب هي ياسر قحطاني راح من الهلال على العين يا مالك، ياسر راح على العين من الهلال، هلا الآن رجع. سعد الحارثي راح من النصر على الهلال، المحياني راح، يعني كتار لاعبين بيروحوا بيغيروا. اشمعنى يعني أنت تحديدا؟ أنا رحت غيرت، بس رحت متأخر. أها. أنا لو أدري كان غيرت من بدري، إني ما جددت العقد. نعم. لو رحت من بدري في الفورة اللي كانت فوق، المفروض إني هذه الفترة إني أخرج برا خارجيا، بس هم عكوا الأمور وجلست معهم. طيب معناته ما لقيت نفس المعاملة. نعم، معناته كلام كبير راح نسمعه من مالك معاذ. أنتم على MBC 1 وعلى بانوراما FM، معنا زميلنا هاني الحامد. نذهب إلى فاصل أول من الإعلام.